مش شايف ان فكره ان اتنين اصلا يتكلموا على ابلكيشن خصوصا في الزمن اللي احنا عايشين فيه ده حاجه مضمونه اصلا. هو مش مضمون انك تقابلي حد وتتكلمي معاه، يعني محتاجه عشان تتاكدي ان الشخص اللي قدامك ده كويس تقابليه مره واتنين وتلاته وعشره وتعشري في موقف واتنين وتلاته وعشره عشان تضمني ان هو شخص كويس، سواء الولد يضمن البنت دي كويسه او البنت تضمن الولد ده شخص كويس. يعني انا بعتبر ان الموضوع ده فيك شويه، اللي هو انت بتتظاهر بشخصيتك وبشكلك بطريقه مش حقيقيه، بتحط افخم حاجه ليك واشيك حاجه ليك وكلام كتير عنك، يعني لا يعني الموضوع مش بيبقى حقيقي قوي، وبقينا بنحكم على البيرسوناليتي اللي قدامنا من خلال الصوره بتاعتها والبايو، ف مش فير خالص. لا بصراحه ما جربتهاش، بس عامه رايي فيها ان يعني ممكن ما تكونش امنه، يعني في مثلا ممكن تلاقي مره من مليون تنجح. بصي انا اول حاجه انا ما جربتهاش قبل كده، بس انا عندي فكره عنها، وانا شايفه الموضوع دوت مش امن لحد كبير جدا، خصوصا ان ممكن اي حد شخص راجل او بنت عامه يعني يحط معلومات مزيفه او مش حقيقيه تبقى فيك يعني، ولو كانت بنت هيبقى الموضوع خطر جدا عليها، خصوصا لو هي مثلا بتوعد شخص وراحت مثلا عشان تقابله، هو طبعا مثلا يكون شخص مثلا مش كويس او مش تمام يعني، راح عامل فيها حاجه قتلها عامل فيها كارثه. طبعا خصوصا حالات القتل كترت كتير الفتره اللي فاتت واحنا بقينا خايفين على نفسنا. التطبيقات دي انا عن نفسي انا ما بحبهاش، بيبقى المعامله كزمايلي مش كان انا اخش اكلم بنت واوعدها بحاجه، لان لو الوعد هيبقى كده فالبلد كلها هتبوظ. بصي انا بصراحه ما جربتهاش قبل كده، بس هي بيبقى ليها ادفانتجز وديس ادفانتجز كده كده. ادفانتجز ممكن تخليني اشوف حد هو مثلا بعيد عني او في سوشيال يعني في ديستنس ما بيننا او بتاع، بس في نفس الوقت ممكن يبقى ليها ديس ادفانتجز ان انا برضو مش عارف البيرسوناليتي قوي بتاعت الشخص ده او كده، بقى محتاج اشوفه واقعد معاه بس، فهي بيبقى ليها مزايا وبرضو في نفس الوقت ليها عيوب. ممكن يكون الملجا الاخير مثلا لو موضوع العلاقات الموجوده مثلا مع الكليه او مع الشغل اصحاب الشركه او كده، يعني لو هو مش موفقه قوي في الحته دي ممكن تجرب حاجه زي دي، بس ما تكونش حاجه زي معتمد عليها كليا، لان هي حاجه مش امان، ما فيهاش اي ضمانات ولا اي يعني مش حاجه مش مجربه يعني كده كتير. يعني لان انا شايف ان هو بصراحه لو انت عايز تتعرف على حد وانسب حاجه اللي هو انت تعرف عليه فيس تو فيس انت تشوفه، لان هو ممكن يكون بيفيك مثلا لو على ابلكيشن او اي ويب سايت ممكن يكون هو بيفيك، فتبقى مشاعره مزيفه، هيبقى ممكن يكون بيضحك عليك، ممكن يستغلك حاجات تانية، فاهماني؟ هو انا ما جربتهاش، بس لا يعني مش شايفاها حاجه امان بصراحه، حاسه اللي هو ممكن يبقى حد يعني اي حاجات غلط عنه ممكن يطلع اصلا فيك اكاونت، ف يعني لا فيها طبعا ريسك ومش امان، مش حاجه حلوه. هو ممكن اجربها عادي لان هي بتخليني ممكن اتعرف على ناس جديده او اعرف ناس جديده، زي ما حد تاني ممكن يكون برضو بيدور على شخص تاني بمواصفات معينه، فان انا ممكن اتعرف عليه وهو يتعرف عليا ونفهم بعض اكتر، يعني دي بتخلينا نقرب من بعض اكتر.